اهلا زوينات، نتمنى تكونوا في صحة جيدة واحسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم فاتين بيوتي. اليوم جيتكم بواحد la vidéo جديده، بما اننا قريب الصيف، قريب الحال يسخن شويه، ف درت لكم واحد la vidéo خفيف ظريف بسيط جدا على اساسيات النظافة وكيفاش تكون فيك ريحه زوينة على طول الايام. بطبيعة الحال غنشارك معكم واحد الحيل اللي غديريهم غتبقى ريحتك زوينة ولطيفة على طول اليوم، بلا ما تحسي بالعراق، بلا ما تحسي انك يعني توسختي وانك فيك واحد الريحة ماشي هي هذيك وما يشموهاش الاخرين اللي حداك. فنبداو على بركة الله. فباش بغيت نبدا لكم اليوم، بغيت نبدا لكم بهاد déodorant وبهاد الكولونيا ديال جونسون. واحد الحاجة البنات اللي نتفقوا عليها، اساسيات النظافة اللي ما نحتاج كل مرة نقولها ونعاودها ولا تسمعيها في شي فيديو اخرين، وهي الدوش ولا الاستحمام كل يومين. بالنسبة للشعر ما يمكنش غادي نغسلوه يوميا، فنكتفيو اننا نغسلو فقط غير الجسم ديالنا. مازال ان شاء الله غادي نهضر بالتفصيل على الاستحمام ديال يوميا، كيفاش نقدروا نديروه وكيفاش نطبقوه يوميا ونبقاو motivés اننا ندوشو يوميا من غير ما نقيسوش غير الشعر، حقاش الشعر حتى هو لا غسلناه يوميا راه صعيب الحال عليه، غيتضرر، غيفقد الزيوت الاساسية ديالو، ما غاديش غيعاني من التقصف. وصعيب انه الشعر كما كتعرفوا انه السبب الاساسي في تساقط الشعر وفي ان الشعر كيولي فيه واحد اللون باهت وكيولي مشنتف هو الماء بالدرجة الاولى. وخلاص الا كان الماء حتى هو حالته يعني راه الشعر كيعاني معانا. فالبنات كما قلت لكم اتفقوا على حاجه، la douche ما غنهضرش عليها على اساس ان هاد الهضرة قلتها وقلتها وقلتها. الحاجة اللي غنهضر عليها الاساسية وهي هاد دوف. هاد دوف راه خطيرة البنات، راه ما يمكنش هادي بالضبط، راه ما يمكنش هادي، راها خطيره. وحاليا البنات يلا كنت طلع ليا واحد la vidéo في تيك توك على جيلات ديال الدراري، هذيك حتى هي باغا نجربها، كيقولوا انها يعني مزيانه. ديك ما عمرني جربتها، ولكن انا سامعه بالحق من شحال هادي انه اي حاجة كتكون ديال الدراري ولا ديال الرجال كتكون ضد العرق وهذا كتكون efficace على ديال العيالات. هاد المعلومة سامعها شحال هادي ودابا غادي نجربها. الصراحة كنتسنى غير ننزل المرجان ولا كارفور باش غادي ناخذها، ولكن حاليا هذه كتبقى احسن اختيار لك هي دوف بالنسبة للبنيتات المراهقات، العيالات الكبار، اي وحده يعني كتسمعيني دابا بدون استثناء، هذه مخيرة، هذه خطيره. نجيو دابا لهاد الكولونيا الزوينه، هاد الكولونيا الفنه ديال جونسون. انا بطبيعة الحال كناخذ الزرقاء كنديرها غير في بخاخ وكنبقى كنرش يعني على لحمي كامل، على le corps كامل. ما تخافوش منها، راها كولونيا يعني كولونيا ما فيهاش l'alcool، زوينة بزاف. هانتوما انا غنشوف نقرب لكم السميه، ما فيهاش l'alcool، بالعكس زوينة زوينة وما كضرش يعني الجسم. راه يكفي ان الوليدات الصغار كيديروها، وحتى حنا يعني اللي درناها نكونوا اكيدين انه ما غيطرى لينا والو. نديرها على le corps كامل، على الحويجات، كتبقى فيك واحد الريحة يا سلام يا سلام. نجيو دابا les parfums. بالنسبة les parfums ما غاديش نبداو ب l'original نيشان. عندي هادي البنات ديال مديني، ننصحكم ب les parfums ديال مديني البنات، خطيرين. هادي 48 fraîche، زوينة انثويه، وكتبقى اهم حاجة راه كتبقى شو شحال بقى فيها، كتبقى مده طويلة طويله، راه ما يمكنش، راه بزاف، واللي شمها فيك كيسولك عليها. هادو ديال مديني لحد الان زوينين. باقا نجرب ان شاء الله حتى ديال الاندلسي، باقي غير ما تاحتش ليا الفرصة، حتى هما باغا نجربهم، ولكن حاليا ديال مديني متفوقين خطيرين خطيرين. بالنسبة للبنات يمكن تشاركوا معنا شي ارقام يعني في les commentaires باش حتى البنات ياخذوهم. بالنسبة لهذه 48 وقيله ديال بوس، ديال هيوغو بوس، ديال les femmes، خطيرة هذه، راها خطيره. البارفان الثاني اللي حتى هو راه قريب يسالي وغناخذو يا البنات هو هاد Éclat ديال اوريفلام، هي هذه. قرب لكم البنات باش تاخذوا screen. هذه البنات خديتها بشي 140 درهم تقريبا وخطيره، راه ما يمكنش. فيها واحد الرويحه، اش نقول لكم، يا سلام، الريحة ديال الطفوله، ريحه ديال وفي نفس الوقت كتبينك انك واحد ال femme بعقلك وزوينه ونقيه نقيه، اهم حاجة انها نقية. بالنسبة لهذه خديتها ب 150 درهم ولا 140 درهم، ما عقلتش بشحال خديتها. دابا راه دوزات عندي عام، بقى فيها غير شوية وباغا ناخذها. هذه حتى هي خطيرة بالنسبة للبنات. بالنسبة للبنات يعني المراهقات كنقول قدروا ما غاديش يديروها، يعني ديال les femmes يعني شوية 23 عام، 24 عام، 25 عام. اما بالنسبة للمراهقات ننصحكم بهذه ديال المديني ديال 45، هذه حتى هي خطيره. وتشوفوا ديك الساعة تشموا على حساب الذوق ديالكم اللي بغيتو. بالنسبة ان شاء الله الا بغيتو نشارك معكم des parfums يعني خاصين بالمراهقات ان شاء الله فيديو بوحدو ان شاء الله، علاش لا. ندوزو les parfums original. بالنسبة les parfums original، عندي هاد Gucci Bloom، l'eau de toilette. كما كتشوفوا خطيرة خطيره. بالنسبة l'eau de toilette ديال Gucci Bloom عجباتني احسن من l'eau de parfum. L'eau de toilette خفيفة وتا هي كتبقى، ما تحقروهاش، يعني واخا تبان لكم انها eau de toilette ولكن راها خطيرة خطيره. بالنسبة لهذه تقريبا واصله 700 درهم، 800 درهم، 900 درهم على حساب. بالنسبة للبنات تقدروا تلقاوهم حتى في les testeurs، ولكن les testeurs يعني تشوفوا شي واحد ولا شي سيده اللي كتبيع يكونوا ثقه. يعني les testeurs راه ولا فيهم الغش للاسف، ولاو كياخذوا غير القراعي ديال les parfums original وكيعمروهم ببارفان يعني ديال العمارة العادية ديال العبار، وكيبيعها لكم على اساس انها testeur original. فردوا البال البنات، ردوا البال، هذه راها original، دي ماشي testeur. ولكن les testeurs تا هما لقيتو شي واحد اللي كيخاف الله ويعني كيبيع باثمنه، يعني واخا كيكونوا طالعين، les testeurs راه كيكونوا شوية طالعين، توكلوا على الله وخذوهم. بالنسبة لهاد Gucci Bloom، بما انني يعني ما غاديش نهزها يعني دائما معايا في ال sac، خديت ليها هادو اللي كيعمروا بحال هكا باش نحلها لكم. كيف ما كتشوفوا كتعمر بحال هكا، راه باقي فيها شي شويه، ها هي كتعمر وكنهزها معايا في ال sac. حتى هي خطيرة خطيرة بزاف، ننصحكم انه تاخذوها. بالنسبة للبنات راه يعني الصراحة ضروري ضروري يكون عندك ولو غير واحد ال parfum original، ضروري ضروري تكيسي عليه. شي ملي كتكوني لابسه، اللي كنقولوا يعني لابسه ولا دايرة ولا راشه واحد ال parfum original، راه ماشي فحال البارفان يعني ديال العبار ولا بارفان كيف ما كان. والله يا البنات احساس خطير، واحد احساس زوين، نقاوه. بطبيعة الحال la douche مهمه، راه خاطر شي اختي بارفان ساوي 2000 درهم ويعني ما نقياش في الجسد ديالك وما مدوشاش وما غاسلاش داك الشعر، راه والله الا قراتك شي حاجه. بطبيعة الحال نلقاو نديرو البارفان على نلقاو تفرجي. بالنسبة للبارفان الثاني هو هذا ديال Carolina Herrera، ديال l'eau de parfum، باش نقرب لكم السميه، l'eau de parfum suprême. هاد l'eau de parfum suprême راه مختلفة على Good Girl اللي كنعرفو دائما، هذيك الكحله. هذه البنات فيها شوية ديال الورد، كتحسي بها حنينه وزوينه، واهم حاجة انها كتبقى. فإلا قدرتوا تاخذوا هذه، انا نعاود نوريها لكم من هنايا باش تشوفوها، راهما فيهم انواع. Suprême، l'eau de parfum suprême، وقيلا خرجت في 2022 بحال هكاك، 2000، الاخر ديال 2021، 2022. هذه حتى هي راها خطيره، الا قدرتوا تاخذوها خذوها بعينيكم مغمضين. فالبنات هنا وصلت النهاية ديال la vidéo، نتمنى يكون الفيديو عجبكم. الفيديو خفيف ظريف بطبيعة الحال، ما دخلش معكم في les détails بزاف. لا امل انني يعني نديرو واحد la vidéo اخرى طويلة ومجبده وفيها les détails مزيان مزيان. نتمنى نلقاكم في la vidéo الجاي ان شاء الله في احسن حال. بالنسبة للبنات يعني الا بغيتو تشاركوا معنا ارقام ديال مديني، يعني ديال les parfums، علاش لا، شاركوهم مع البنات يستافدوا كاملين. والا هملت شي حاجة ولا نسيت شي حاجة ما قلتهاش، فكروني فيها في les commentaires. مرحبا بكم في la page انستغرام ديالي، هي غتبان الفوق. مرحبا بكم البنات كاملين، ونتلاقاو في la vidéo الماجيه ان شاء الله. السلام عليكم.